صافي صافي خويا راك حرقتيني يا خويا وحرقتي جيراني يا خويا خويا نو خويا ما سمحنالوش يا خويا اللي قتلك يا خويا حتى الغدا يوم القيامة يا خويا الله تعالى اخويا السلام عليكم انا اخت حسن حيدة من حشادة راني تحرقت وراني تشويت كما ضيعنا الله يجعل ربي يضيعو كما حرقنا بغينا ربي يحرقو ضيعنا الحرام ما عاش علمو يا خويا ما علموه يا اختي ما قالوا علموه خويا جا مظلوم خويا جا عيب طوموبيلتو كان عيل دايز هاد خويا خويا ما فك خويا ما قال يجي يفك خويا ما فك ما قال عادي يفك خويا كان عين دايز عند ولادو علي حال ما بين العشاء حط الخدامه حط الخدامه شرى الدلاح ها هو فين مشتت شرى الخبز ما وصلوش لولادو ها هو دا الدلاح ها هو فين مشتت الخبز ها هو فين مشتت راه الدلاح فين مشتت ها هو داك خويا انا تلاح خويا انا درت به الطوموبيل حنا درت به خويا مسكين الطوموبيل جا خويا مسكين يهرب ضربو الضربه الاولى جا يهرب مسكين عاود له ضربوا للراس ضربوا الضربه للراس يعلو الراس مسكين حطوا ما يمشيش مسكين حنا بغا يدور مسكين زلاف هو كطيح له فاق منع واه الراس الاول خايف دعيناه الله ما كاينش مات اختي خويا مشى شهيد خويا مشى شهيد الحمد لله الله وشكرنا مجوج يا اختي عنده ثلاثه الدراري ما كاينش ليه الزوم هو اللي خدام عليهم الولد الصغير عنده عامين الولد الاخر عنده خمس سنين الولد الكبير خلاه مول 11 عام مرتو باقا صغيره غير هو امه ما عندي با ما عندي غير داك خويا الكبير اللي خدام على امي وخدام على خويا دابا دعينا الله ما بقى لنا ما نقولوا يا اختي دعينا الله انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون